معكم آية حامد، واهلا وسهلا فيكم بقناتي. لليوم اول شي بدي عيد كل حدا، رمضان كريم علينا وعليكم جميعا. ان شاء الله هالدنيا تكون حلوة وسالمة وكلها مودة ومحبة بجمهور العربي وكمان بجمهور like everything. الدنيا كلها ان شاء الله تتجمع وتكون بتحب بعضها وبتعطي بعضها و I just wish peace upon everyone، مودة ومحبة لكل حدا. So رمضان كريم، موا موا موا. Sorry انه ما نزلت فيديو بالاسبوع اللي مرق لانه كنت بتورونتو، كنت عم اعمل، عفوا، كنت مع Benefit event بيحكي عن الحواجب. So كمان رح اعمل فيديو كل شيء اللي اعطوني اياه من Benefit Cosmetics للحواجب. اما لليوم بدي احكي عن ال look. It's very different، مختلفة جدا، غامقة، grungy red، احمر، بحب هذا اللون. حبيت اعمل smoky eye كتير كتير غامقة مع gold، حبيت هيك شيء مميز ومختلف. ال inspiration اجت من ال Anastasia palette ال Modern Renaissance اللي رح نزلوها بالسوق I think باسبوعين، بعرف بكندا رح ينزلوها بعد اسبوع I think، بتوقع. اللي عجبني فيها هن الالوان اللي فيها، جاي على حمار او على فوشيا فيكم تقولوا، مثل red ochre، Venetian red، love letter، love letter، مش عارفه احكي لاني صايمه، love letter، love letter و real girl. كثير عجبتني هال palette. وكمان بريمافيرا هو لون ذهبي تقريبا جاي على ال highlight، كتير كتير حلو. استعملته على زاوية العين من جوا. اما للشفايف، yes، استعملنا من Too Faced ال Melted Matte collection. انا عامله فيديو عن كل الارواج اللي استعملتها، يعني عملت review عفوا من كل ال liquid lipsticks من Too Faced ال Melted Matte collection، ورح احط لكم اياه بال description box below. اما اللون اللي استعملته اليوم هو Drop Dead Red، so beautiful. هو احمر جاي على بني فيكم تقولوا. بعرف انه رح تسالوني عن عدساتي، هن من desiolens.com باللون اسبريسو. ديسيو منزلين اربع الوان جديده باللون cappuccino، espresso، black cherry و cherry red بتوقع، او cherry black او هيك شيء. كل شيء رح يكون بال description box below. Without a further ado، ما بدي اطول عليكم كتير. اذا حابين تعرفوا كيف تحصلوا على هذا ال look خليكم متابعين. Alrighty, so من MAC Cosmetics عم بستعمل ال Paint Pot باللون Black Ground وعم مده على جفن العين وعلى رمش العين من تحت، هيك لما نحط ال eyeshadows بيطلعوا الالوان قوايا و contrasted. لحتى اعمل blending عم بستعمل ال synthetic fluffy brush على زاويه العين، يعني على داير مندار العين، هيك لما نحط ال eyeshadows كل شيء بيطلع blended بطريقه كتير حلوه ومرتبه. من Anastasia Beverly Hills بدي استعمل ال Modern Renaissance palette. اول لون هو اسمه Red Ochre وعم حطه مباشره فوق ال Paint Pot، هيك بتحسوا الالوان كتير قويه لانه حطينا ال Paint Pot الاسود. So بدي ملي كل العين باللون الاحمر مثل ما نكون شايفين. تاني لون اسمه Venetian Red، هو لون احمر بس جاي شوي على فوشيا. عم بستعمل ال 221 MAC brush وبدي بلش على داير مندار العين. فكروا فيها ك transitional shade، يعني الالوان المتدرجه. بطريقه الدائره عم فوت اللون مع الاحمر، وهيك نقدر نحصل عفوا على مكياج ممزوج بطريقه كتير مرتبه. هيدي اهم شيء انه يكون في transitional shades، يعني الالوان المتدرجه. Blend, blend, blend. Blending is very important. المزج كتير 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 مهم. Alrighty، هلا بدي اخذ لون اسمه Love Letter، هو لون فوشيا فيكم يعني علنا فوشيا، واكيد عم بستعمل ال 221 MAC brush، وكمان بدي فوت اللون تقريبا مع اللون ال Venetian Red بس شوي اعلى. بدنا نبلش هلا بثالث لون متدرج. So blend, blend, blend. بعدين بدي اخذ اللون اسمه Real Girl، هو لون orange، لحتى هيك نموج الالوان مع بعضها. حسيت ال orange هيك كآخر لون تدرج بيطلع كتير حلو and just grungy and fun. I love, love, love it. هلا بقلم كحلي اسود فيك تستعملي اللي بدك اياه، بس انا كتير بحب من MAC Cosmetics Feline. عم ملي مدمع العين ومدمع العين من فوق بس لحتى نتاكد انه كل شيء اسود ليل بالعيون. من Make Up For Ever عم بستعمل الرقم 11، هو ال aqua cream color، لون ذهبي بيعقد. عادة بتشوفوني بحط كحلة سودا، بس انه why not، حبيت جرب شي جديد and I love it. It's so beautiful and مختلف، وحسيته كتير مناسب، بفوت الالوان مع بعضها، خاصة ال orange واللون هيك الدافي، حسيت انه it's just perfect. من Iris Beauty حطيت الموش اسمه اثينا. بدي ارجع على ال palette، بدي اخذ لون اسمه بريمافيرا، هو لون فيكم تقولوا ذهبي جاي على highlighter، يعني اكيد فيك تلبسيه على خدودك، but it's beautiful. حطيته على زاوية العين من جوا بال 219 MAC pencil brush مع شوية ماسكارا. عم بستعمل من L'Oréal Telescopic Mascara لحتى مل رموشي. Alrighty، صار وقت ال highlighter من Jaclyn Hill collection مع Becca Cosmetics. عم بستعمل Champagne Pop، هو highlighter جاي هيك دافي شوي على صفار فيكم تقولوا، مش على pink. So yeah, just highlight, highlight, highlight. بحب ال highlight بتقريبا كل وجه. ال foundation هو من Lancome بالدرجة 110 Teint Idole 24 hour، بضلوا على البشرة 24 ساعة، كتير كتير بحبه. واستعملت ال Laura Mercier powder، translucent powder، وال Hoola bronzer من Benefit. وهلا صار وقت الروج. I love هيدا اللون، هو لون احمر بس جاي شوي على بني، هو من ال Melted Matte collection من Too Faced، اسمه Drop Dead Red، وعامله review عن كل الارواج من Too Faced بالفيديو اللي نزلته من اسبوعين، so فيكم تشوفوه. ان شاء الله استمتعتوا واستفدتوا من هيدا الفيديو. ما تنسوا تشتركوا على قناتي وتتابعوا اخباري على الانستغرام، فيسبوك، تويتر والسناب شات، كل شيء رح يكون بال description box below. بحبكم كتير واشتقت لكم قد الدنيا. اذا حابين تشوفوا فيديوهات مختلفة برمضان او على العيد، please اكتبوا لي بال box انه شو حابين تشوفوا. So yeah، ان شاء الله بشوفكم تاني اسبوع بفيديو جديد. يلا bye.